Bonjour et soyez les bienvenus dans une nouvelle leçon, page 24. Je découvre les mots. أكتشف الكلمات. A. Lis le texte. اقرأ النص. La maison de Majid est dans un grand quartier. Il y a aussi un stade, une gare et des magasins. يعني بيت مجيد يقع في حي كبير. يوجد أيضا ملعب، محطة ومحلات. شوفوا هنا الجدول عندنا لو سينغولير وعندنا لو بلوريال. اليوم رايحين نشوفوا المفرد والجمع، رايحين نتعرفوا عليهم من خلال أولا من خلال الملاحظة. عندنا هنا ان ستاد، قلنا تدل على المفرد المذكر، كي نحولوها للجمع تعود دي ستاد. تصبح دي ستاد، j'ajoute اس à la fin. نشوفوا الاسم المؤنث un nom féminin، une gare في الجمع، une تصبح دي gare، j'ajoute le s. إذن نستنتج أن un و une عندما نحولهم إلى الجمع تصبح دي. أما الاسم الثاني، الاسم الذي جاء بعد هذه الحروف، نضيف له حرف S. Complète. أكمل الآن les phrases par une, un, des. إذن علامة الجمع، تعرفنا على علامة الجمع هي حرف الأس. أنا في التمرين رايحة نبدأ نحوس على الكلمات اللي فيهم أس. وعلاش؟ باش نحط لهم دي. تخلص من دي تبقى لي un و une. نجرب ونشوف. Dans ce quartier, il y a salon de coiffure, mosquée et restaurant. إذا نلاحظوا هنا بلي عندنا restaurant راهي في الجمع، دونك هنا رايحة نحط دي لأن دي في الجمع تدل على الجمع. بقى لنا الصالون وبقى لنا موسكي، شفناهم في الدروس اللي فاتوا وفي نص تاع القراءة. هنا قلنا ان صالون، صالون للحلاقة، ان صالون دو كوافور، والمسجد لا une mosquée. نعاود نقرا الجملة. Dans ce quartier, il y a un salon de coiffure, une mosquée et des restaurants. B. Lis le dialogue. اقرأ الحوار. Tu as son adresse? Tu as son adresse? هل عندك عنوانه؟ Oui, il habite le quartier Amirouche. Oui, il habite le quartier Amirouche. نعم، هو يسكن في حي عميروش. الآن كيف نزيدو نشوفو لو singulier et le pluriel. عندنا شفنا مع un و une، الآن ننتقلو le و la. هادو لي زارتيكل indéfinis غير معرفة وهادو معرفين. le quartier نفس الشيء، le رايحة تصبح لي، quartier نفس الشيء نزيد لها حرف الاس. لا باتيسري، لا تصبح لي، باتيسري نفس الشيء نزيد لها حرف الاس. اذا واش نستنتجوا ان لو ولا في الجمع كيف تصبح لي. اذا ان و اون تصبح دي، لو et la تصبح لي. الأسماء التي تأتي بعد هادو لي زارتيكل نعاود نكتبهم ونضيف لهم حرف الأس. ننتقل للتمرين. écris la phrase complète avec la, les, le. اكتب الجملة كاملة بواسطة la, les أو le. Dans quartier، قرينا quartier نقولوا le quartier. Il y a tout، supérette، marché et boutique. هنا نقولوا la supérette، marché le marché، وهنا بوتيك فيها حرف الاس يدل على الجمع. إذا هنا نحط لي. لازم أحلل وأناقش وأستنتج. نشوفوا سي. recopie le tableau puis classe les mots de la même famille. يعني عندكم مجموعة كلمات، نقول أولا الجدول على الكراس ثم رتب الكلمات حسب العائلات.
Alors عندنا le coiffeur, le boucher, la coiffeuse, le jardinier, la bouchère, la jardinière. باش نفهموا السؤال أكثر نشوفوا الجدول. عندنا لي ليو الأماكن. هنا لو صالون دو كوافور قاعة حلاقة. لا باتيسري يعني حانوت ولا دكان الحلويات محل الحلويات. هنا لا بوشغي الجزار محل الجزار. هنا لو جاردان الحديقة. عندنا لو ماسكولين اي لو فيمينا هادو لي نون دو ميتيي اسماء المهن. هنا رايحة نرتب هادو الكلمات حسب المكان وحسب النوع العائلة يعني هل هو مذكر أو مؤنث والعائلة حسب العائلة. هنا لو صالون دو كوافور. واش نلقاو لو صالون دو كوافور؟ نلقاو في المذكر لو كوافور، في المؤنث لا كوافوز. لاحظوا مليح هنا خلاص في المؤنث تعود لا كوافوز. لا باتيسري. لا باتيسري عندنا لو باتيسيي اللي يصنع الحلويات نسميوه لو باتيسيي، والمرأة اللي تصنع الحلويات نقولوا عليها لا باتيسيير. نزيدو لا بوشغي. لا بوشغي يعني الحانوت تاع الجزار. لا بوشغي شكون اللي كاين في لا بوشغي؟ شوفوا لي مو دو لا ميم فامي. عندنا لا بوشير وعندنا لو بوشي. الوغ لو بوشي نحطها في الماسكولين، لو بوشي كلاسيها دايما في لو ماسكولين، ولا بوشير نحطها في الفيمينا، الجزار والجزارة. بقالنا لو جاردان. شوفوا لي مو دو لا ميم فامي الكلمات من نفس العائلة يعني عندها نفس الحروف. عندنا لو جاردينيي في المذكر لو جاردينيي، في المؤنث لا جاردينيير. إذن كما لاحظنا هنايا حولنا ولا تعرفنا فقط بدينا نتعرفوا على الأسماء المذكرة للمهن وحولناها، والأسماء المؤنثة أيضا للمهن. ألوغ لو كوافور هذه من بعد نشوفوا القواعد. لو كوافور ترجع لا كوافوز. نحذف الآر ونحط الأس والأو. لو باتيسيي نضيف فقط حرف الأو ولاكسون غراف. لو بوشي كيف نضيف حرف الأو ولاكسون غراف. لو جاردينيي نفس الشيء نحط لاكسون غراف والأو في آخر الكلمة. إذن الكلمات التي تنتهي ER IER سهلين نضيف لهم حرف الأو علامة التأنيث وما ننساش لاكسون غراف فوق الأو اللي كانت موجودة. كوافور خلاص EUR نحذف الآر نحط في مكانها SE. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.